Ja, wir haben sehr gut angefangen, sind in Frühführung gegangen und haben dann, denke ich, nach 15 Minuten das Spiel etwas aus der Hand gegeben. Wir haben uns auch dann die Spielweise von Esperance angenommen. Wir waren nicht mehr ruhig genug und das habe ich angesprochen. Die Spieler haben es in der zweiten Halbzeit sehr gut umgesetzt. Wir sind gut geblieben und gut kombiniert und hatten Möglichkeiten dafür noch viel mehr Tore. Leider haben wir die nicht gemacht, aber ich denke mit dem Schein ja, sind wir auch hier natürlich sehr zufrieden. بداية سعيد بالنتيجة، احنا دخلنا المباراة بشكل ممتاز جدا وعند أول ربع ساعة لعبنا فيها بشكل مثالي وحرزنا هدف مبكر، بعد ربع ساعة بدأنا إن احنا أدائنا يهبط شوية، بدأنا نستسلم لطريقة لعب الترجي، بدأنا نسمح للترجي إنه يلعب كرته يلعب الكرة اللي هو عايزها، ما كانش عندنا تركيز كان عندنا تسرع بعض الشيء، بين الشوطين دخلت اتكلمت مع اللعيبة بتاعتي إن احنا نعمل إيه ونقدر إن احنا إزاي نظهر بشكل افضل ان احنا نهدى ندي الكوره وبالفعل اللعيبه نزلت طبقت كل اللي انا كنت عايزه منهم في الشوط الثاني قدرنا ان احنا نحرز هدفين اضعنا كميه اهداف كبيره جدا ان احنا كنا ممكن نضاعف النتيجه دي لكن ما قدرناش للاسف في النهايه طبعا 3-0 هنا نتيجه كبيره واحنا سعداء بالنتيجه دي. كوتش قبل المباراة الأهلي والترجي 50-50 دوز كان حق بارتي إفريقي، هل كنت تتوقع المستوى اللي ظهر به الترجي في المقابلة بتاع اليوم؟ والسؤال الثاني بخصوص سعدي معلول حبيت نعرف رأيك في اللاعب هذا، أنت لعبت في ألمانيا كذلك في سويسرا، في نجم يعمل مسيرة كبيرة في أوروبا؟ Sehr viel Erfahrung, der sehr ruhig spielt, der das Spiel auch gut lesen kann, der natürlich x Spiele in der Nationalmannschaft gespielt hat und eigentlich auch bei uns eine sehr wichtige Position auch einnimmt. Ich bin der Abdel-Ali. Ali ist ein Spieler, der hat eine große Erfahrung, ein Spieler, der hat sehr viel ملعب, hat ذكاء ملعب غير عادي, يقدر يقرأ الملعب ويقرأ المباراة بشكل ممتاز جدا ده طبعا بسبب خبرات دوليه لعب مع المنتخب الدولي التونسي او الوطن التونسي فترات طويله وبالتالي عنده خبرات كبيره جدا لعيب كبير لا غنى عنه بيقدم مستويات كبيره جدا مع النادي الاهلي وطبعا ركيزه من ركائز الفريق وبيعمل تاريخ مع النادي. Und er spielt natürlich extrem viele Spiele, ist natürlich auch immer dann bereit dazu. Er hat eben auch diese Erfahrung, dass er weiß, wie er Spiel lesen muss und kann und dementsprechend ja, sind wir froh, dass wir so ein Spiel in unserem Reihen haben. وبخبراته الكبيره رغم ان هو بيقدم مباريات كتير جدا مكثفه ما فيش غنى عنه ولكن هو بخبراته قادر ان هو يقرا الملعب قادر يقرا الماتشات ان هو يقدر يؤدي كل الماتشات اللي احنا بنأديها علي لاعب لا غنى عنه سعداء ان احنا عندنا لعيب بقيمه علي معروف في النادي الاهلي. بالنسبه للترجي كان يسالكم داس dass wir sicher die ersten 15 Minuten gut gespielt haben, da die Führung erzielt haben. Aber war natürlich auch möglich, dass sie hätten ein Tor schießen können. Und ich glaube, dann wäre es vielleicht ganz anders rausgekommen. Und wir haben speziell dann in der ersten Halbzeit nicht mehr diese Ruhe gehabt. Wir haben selber Hektik reingebracht und das haben wir dann zum Glück in der zweiten Halbzeit korrigiert. احنا بدأنا طبعا زي ما انا قلت كويس جدا في البداية بعد ربع ساعة بدأ الترجي يمسك زمام المباراة، الترجي كان ليه فرص كان يقدر ان هو يحرز اهداف في الشوط الاولاني ولو كان احرز اهداف اعتقد النتيجة كانت ممكن يبقى شكلها مغير تماما، لكن احنا قدرنا الشوط الثاني ان احنا نتدارك الامور ونبقى اهدى ونقدر ان احنا نسير المباراة كما نريد.
عرض النتيجة اليوم، وهل تفاجأت مردود الترجي اليوم في ملعب الرياض؟ لو ممكن يجاوب الفرنسية لو Die erste Frage dann, glauben Sie dann, dass unsere Chancen dann in der 10. ist schon wirklich entschieden? Das ist die erste Frage und die zweite Frage ist genau wie die erste. Was sagen Sie zur die schlechte Leistung oder die enttäuschende Leistung von Esperanza 48? Ja, und es ist nicht mehr meine Aufgabe über den Gegner zu sprechen und zu sagen, ob es gut oder schlecht gespielt ist. مش مسؤوليتي طبعا ومش دوري ان انا اتكلم على المنافس او ان انا اتكلم على اداء المنافس او اقيم اداء المنافس. Gerade auch in Europa Champions League, also wenn man Real Madrid oder Liverpool und die Mannschaften nimmt, dann sieht man, dass das möglich ist. Also wir freuen uns über den Sieg, wir freuen uns über den Auswärtssieg, aber wichtig wird sein, dass wir uns konzentrieren und dass wir unser Spiel spielen und nicht denken, dass das schon kompliziert ist und wir locker dann ins Spiel gehen. Also das wird von meiner Seite sicher nicht der Fall sein, dass ich das so vermute. طبعا لم يحصل التأهل بعد نادي الترجي نادي كبير نادي عنده لعيبة كبيرة يقدر ان هو عادي يجيب 3 اهداف احنا شفنا ده في الشامبيونز ليج فرق كبيرة زي ريال مدريد وزي ليفربول ازاي انها تقدر من خارج ارضيها تجيب اهداف بالتأكيد احنا مش ناويين ان احنا نخش مباراة بتعالي لان ده هيبقى خطر جدا او باستهتار او متصور ان الامور اتحسمت الامور لم تحسن بعد الامور تحسن بعد نهاية صفارة المباراة الثانية بالتاكيد هنحاول ان نكون مركزين ما نكونش بنلعب بتعالي كل شيء وارد في الكوره واكيد انا مش هدي تعليمات للعيبتي او احسسهم ان احنا بمحسمات سعداء بالنتيجه طبعا ان احنا نكسب خارج اراضينا بنتيجه كبيره لكن لم تحسن الامور بعد. كوتش ترجي كان لازم المباراه بتاع اليوم لو مثلا بس اسبرانس كونسو في الريسبكتيف شنو هي نقاط الضعف اللي ركزت عليها بالمنافسين تاعنا؟ بس اللي شباشن يجيبوا باي اسبرانس انا اتنك grundsätzlich respektiere ich jeden Gegner, weil immer irgendwas passieren kann. Ich glaube, es wäre falsch, wenn man diesen Respekt nicht entgegenbringt. Wie gesagt, es ist nicht meine Aufgabe, über den Gegner zu urteilen, ob sie schlecht gespielt haben oder was ja falsch ist. أنا بحترم كل فريق بلعبه، أي فريق مهما كان بحترمه بنفس القدر وده هو مفتاح دايما النجاح. أما بالنسبة لنقاط الضعف فدي مهمة المدرب الترجي هو اللي اتكلم عنها، لكن أنا مش دوري إن أنا أتكلم عن نقاط ضعف المنافس. تقريبا هي مباريات بالحجم هذا تلعب على اخطاء بسيطه برشا في 10 دقائق الاولى الاهلي تاع الشوط الاول غلط حارس مرمى في الشوط الثاني تقريبا دفاع كيف عمل غلطه هو الاهلي استغل انا نحب نسال بين الكوتش ما دار يظهر على اداء الاهلي امام فريق اللي ما كانش حاضر كما ينبغي وهل يشوف حظوظ الاهلي في النهائي امام سان داونز واللي تكون في الدوري الجاي كيف تشوف؟ Das, was ich sagen kann, wir sind
nicht im Finale. Ja, wir haben noch das zweite Spiel und das werden wir auch gehen. Und vor wenig werde ich nicht über die Gegner sprechen, die wir dann auch gehen. تأكيد صعيب صعيب بالنتيجة فرقة تكسب بره 3-0 لازم أكون فرحان بالفرقة وفرحان بالأداء ولكن ما كنتش فرحان أو سعيد بالجزء اللي في الشوط الأولاني اللي بعد الدقيقة 15 لغاية آخر الشوط النص ساعة دي ما كنتش مبسوط بيها أعتقد ممكن يكون ليها عنصر الخبرات ونقص الخبرات لبعض اللاعبين لكن إحنا ما اتكلمنا معاهم بين الشوطين الأمور استوعبوها كويس وقدروا إن هم ينفذوا اللي أنا عايزه في الشوط الثاني فسيطرنا على المباراة وبالتالي أنا سعيد في مجمل المباراة. أما بالنسبة لنقطة النهائي إحنا لسه ما توصلناش للنهائي لسه بدري على النهائي لسه قدامنا ماتش كبير الأسبوع القادم وبالتالي ما أقدرش أتكلم على النهائي وإحنا لسه ما وصلناش. Thank you. Thank you.